أهلا بكم أعزائي المتابعين في هذه الحلقة الجديدة. سأروي لكم فيها تجربة غريبة وغامضة في الاقتراب من الموت، اشتهرت في أوروبا في السبعينات ولا زالت تثير ضجة وجدل حتى اليوم، وهي قصة معلم سويسري نمساوي عاد من غيبوبة دامت لمدة عام، كتب بعدها مذكراته والتي نشرها أحد طلابه بعد وفاته. وكانت المفاجأة أنها لم تكن مجرد مذكرات، بل كانت في الواقع توقعات لل2000 عام القادمة. كان بول أمادياس ديناخ أستاذا يتمتع بنمط حياة مستقر نسبيا، وفي عام 1921 أصيب فجأة بمرض التهاب السحايا ودخل في غيبوبة، وبقي في حالة موت سريري في المستشفى لمدة عام. اعتقد الناس أنه سيموت، لكنه لم يمت، بل على العكس استيقظ وبدأ في كتابة مذكراته. ذكر فيها أنه خلال تلك السنة التي أمضاها في الغيبوبة كان واعيا تماما وشهد شيئا لا يصدق. وشرح في كتابه سجلات المستقبل أن وعيه غادر جسده ودخل جسد رجل يدعى أندرو نورثمان الذي عاش في عام 3906 حينها، حيث أنه كان في غيبوبة هو الآخر بعد تعرضه لحادث خطير. وعندما استيقظ أندرو نورثمان وجد نفسه يتحدث بلغة غير معروفة، كانت لغة سويسرية القرن العشرين. علاوة على ذلك لم يتعرف نورثمان على أفراد عائلته، ولم يستطع النوم، وظل مستيقظا بشكل دائم. كما كتب ديناخ أن الناس في عام 3906 أدركوا أن هناك وعيا آخر موجودا في جسد أندرو نورثمان، وقرروا إخباره بكل ما حدث في العالم خلال 2000 سنة الماضية. وشرحوا له أن نوعا بشريا جديدا يدعى هومو أوكسيدنتاليس نوفوز سيظهر على الأرض. وفيما يلي سأذكر لكم بإيجاز ما كتبه من توقعات عن مستقبل البشرية. يقول ديناخ أنه في الفترة الواقعة ما بين عامي 2000 و 2300 ستكافح البشرية مع مشاكل الاكتظاظ السكاني، الدمار البيئي، عدم المساواة الاقتصادية، النظام النقدي الخاطئ، نقص التغذية المناسبة لجميع الناس، وكثرة الحروب الأهلية، وأن الناس سيعيشون في هذا السباق المتسارع من أجل البقاء المادي دون البحث عن التطور الروحي. وأنه في عام 2204 سيكتمل استعمار كبير لكوكب المريخ، وسيبلغ عدد سكانه 20 مليون نسمة. لكن في عام 2265 سيقتلهم دمار طبيعي واسع النطاق، ولن تحاول البشرية استعمار المريخ مرة أخرى. وأنه في عام 2309 كنتيجة لمشاكل متراكمة وغير محلولة ستأتي كارثة كبيرة أخرى على الأرض، وهي الحرب العالمية الكبرى. جزء كبير من الحضارة كما نعرفها اليوم ستختفي عن الوجود، سيعم الدمار وستنقرض تقريبا الأعراق الصفراء والسوداء. وفي عام 2396 ستؤدي هذه التغييرات الكبيرة إلى إنشاء برلمان عالمي على الأرض تابع للاتحاد العالمي للأمم. لكن هذا البرلمان العالمي على الرغم من انتخابه من خلال التصويت لن يكون من السياسيين أو رجال الأعمال، ولكن من العلماء والتقنيين والشخصيات الإنسانية. المال كما نعرفه اليوم لن يعد موجودا، سيتم إعادة توزيع موارد الكوكب وستكون كافية لكل شخص، كما سيتم كذلك حل مشكلة الاكتظاظ السكاني والمناخ والتغذية والمشاكل البيئية. وأنه في عام 3382 سيكون هناك ظاهرة ملحوظة في البشرية، وهي اكتساب الناس فجأة قدرة روحية جديدة يمكن تسميتها بفرط الرؤية أو الحدس.
وسيكون بإمكانهم الوصول المباشر إلى النور الروحي العظيم مع قوى إبداعية قوية وواضحة، وهي عبارة عن طفرة في الدماغ البشري، وأنه في الفترة الواقعة ما بين عام 3400 وعام 4000 سيأتي العصر الذهبي الجديد للبشرية بعد مرور ما يقرب من 1000 عام من العصور المظلمة. ولن يكون في الحكومة العالمية حينها أي علماء أو تقنيين. سيكون هناك مبدعين عالميين بحيث يكون لدى الشخص الواحد منهم القدرة على الجمع بين صفات وقدرات الفيلسوف والفنان والعالم والماهر معا. سيكون كل شيء في المجتمع مجاني كالمنازل والملابس والطعام والمواصلات وما إلى ذلك. لن يعد الناس يقيمون نجاح حياتهم بالمعايير التكنولوجية والمادية، ولكن سيعتمدون بشكل أساسي على نموهم العاطفي والعقلي والروحي. سيعمل كل فرد لمدة 2 عام فقط في حياته كلها، كما سيبلغ عدد سكان الأرض أقل من 1,000,000,000 نسمة، وسيكون هناك وفرة في المنتجات من أجل العيش الكريم. سيتم أيضا تقليص القوانين في المجتمع بشكل جذري إلى عدد قليل جدا فقط، وستكون النوايا السلبية والإجرامية للأفراد في المجتمع غائبة تقريبا. سيستخدم علماء المستقبل مادة أثيرية بدلا من النفط. إلى جانب ذلك سيكتشف علماء الفيزياء معادلات المادة الأثيرية، كما سيصبح كل شيء أكثر وضوحا عندما يعلموا أن معظم طاقة مجال الجاذبية تأتي من الأشعة الشمسية تحت الحمراء. بهذه الطريقة سيتم استبدال نموذج توليد الطاقة القديم الذي يصدر ثاني أكسيد الكربون بنموذج جديد للطاقة المتجددة والنظيفة التي لا تلوث البيئة، فضلا عن تكلفتها المنخفضة. سيتم استخدامها عالميا. ستعيد الأنظمة الاقتصادية التطبيع تدريجيا، وستصبح أكثر تقدما وفائدة للناس. سيتبع البشر نموذج غذائي قريب للنموذج النباتي، وسنكون قادرين على الاتصال مع المجرات الأخرى والحضارات خارج كوكب الأرض. وبمساعدة الحضارات المتقدمة والتحالف مع مجرة أندروميدا سنتمكن من تجنب الحروب المحلية على الأرض، وسيتم منع الأسلحة التي تسبب أضرارا جسيمة وتدمر البشرية مثل الأسلحة النووية. النظام النقدي والخدمات المصرفية والشركات وسوق الأوراق المالية كما نعلمها الآن لن تعد موجودة، ومع ذلك سيتم استخدام عملة مشفرة غير مصرفية. سيصبح لدى العديد من الناس قدرات نفسية، وسيكونوا من الوسطاء الروحانيين. سيحقق العلم تقدما غير مسبوق، ويكتشف جو جديد وشمس داخل الأرض. وفي مجال الصحة سيتوقف استخدام الأدوية والمستحضرات الصيدلانية تدريجيا، وسيصبح هناك طرق لعلاج الأمراض بالصوت والألوان والضوء والتأمل. وفي القرون التالية ستبتكر البشرية لغة عالمية بأبجدية تستخدم الصور الداخلية ثلاثية الأبعاد. ستصبح قادرة على التواصل بالتخاطر الفكري العاطفي دون استخدام وسائل الاتصالات الصوتية الخارجية، وكذلك الرسائل أو الإنترنت. كما ستصبح حركة المرور أكثر ملائمة بفضل استخدام تقنية البوابة المغناطيسية. بعد استيقاظه من الغيبوبة كان ديناخ خائفا في البداية من أن ينظر إليه على أنه مجنون، لذلك لم يخبر أحدا بما حدث له. ومع ذلك تغير كل شيء عندما انتقل إلى اليونان في سن 36 عندما ساءت صحته، حيث كان المناخ هناك أكثر ملائمة له. وفي عام 1922 بدأ ديناخ بتعليم الفرنسية والألمانية في إحدى المدارس اليونانية، وبعدها بعامين استاءت صحته أكثر وقرر الانتقال إلى إيطاليا. قبل مغادرته اليونان أعطى مذكراته إلى باباهاتسيس تلميذه المفضل ليتمرن على اللغة الألمانية من خلال ترجمتها إلى اليونانية. توفي ديناخ في عام 1924 بسبب مرض السل،
وقام بعدها تلميذه باباهاتسيس بترجمة المذكرات على مدى 14 عاماً، من عام 1926 إلى عام 1940. في البداية اعتقد أنها رواية، وإن كانت غريبة جدا، لكنه أدرك بعد ذلك أن ما كان يترجمه كان في الواقع كتاب من شأنه أن يذهل العالم. لذلك قرر نشره في عام 1972 باللغة اليونانية، وسرعان ما أثار الكتاب ضجة وكثيرا من الجدل بين الجمهور، لأن توقعاته هي لوقت بعيد جدا في المستقبل، ومن الصعب التحقق من الأشياء التي ذكرها. ولكن إن صدقنا هذا أم لا، اعتمادا على وجهة نظر كل شخص، فإن ما نمر به من فوضوية في العالم وتلوث بيئي وظهور النقود الافتراضية وما إلى ذلك من الأمور التي ذكرها ديناخ يظهر جزئيا أن ما ورد في كتابه يمكن أن يكون فيه شيء من الصحة. انتهت التجربة. يرجى مشاركتنا آراءكم في التعليقات، وشكرا لحسن استماعكم.